يا أبو حمد قلنا نمسيك بالخير يا ابن الكرامة للنفوس الخفيفة، ماني بدور عند مثلك معاذير أجيك لو أنك بدولة خليفة، وهالحين ما بيني وبينك مشاوير، هذاك ديوانك جنوب الطريفة، بس الأمر يامر بمنع المساير حتى امتنعنا من دوامة الوظيفة، الحكم ثابت ما يجي فيه تغيير، مثبتة صقر الجزيرة بسيفة، وسلمان يدفع للسلامة دنانير من دون شعبه يدفع دون ضيفة، قفل وعطل واحترز للتدابير، يبي وطننا من الكورونا نظيفة، وحنا عصا سلمان قدمه طوابير اللي اعتزينا دون سترة العفيفة، ولي عهده رويته في النظر غير، يمشي الطريق ولا يقف بالنصيفة، محمد انثارت هبوب المعاصير من فعل عيون المعادي كفيفة، يالله انك تعدي القمة بخير وخفف على عبادك وحمولنا كليفة. العازمي جمعان في تالي عصير، شرف على راس الطويل المنيفة، يشوفني بالعين مير المحاذير، تجبره يتبع ما كتب بالصحيفة، وافي وفي ممشاه ما يعكس السير، والراي في يمناها مثل العسيفة، أوامر الدولة مع كل تقرير تبعد اخطانا عن دروبنا مخيفة، بمر الملك ما نكسر الحظر ونسير، ومن مرنا نفرح به ونستضيفه، وحنا يا ابو فارس نسوق التباشير، نفرح بذكرك لو يعرض بطيفه غالي، ولك عندي معزة وتقدير، وجيتك واسم باكر عقب صيفه، شاعر ولك بصمات بين الشواعير، رضان نظمك بالجزالة امريف، ارسلت لي شعر بيوته مباهير، بنت قناده صاغ جمعان كيف عوايدك بالشعر ورد ومصادير، تنظم عقود مثل ورد القطيفة، وحنا مع الدولة حسب ما هو يصير، اوامر ما هي علينا كريفة، والامر عند الله ولي التدابير، سبحان من رحمته دايم لطيفة، رحمتك تدمح كل زلة وتقصير، وبيرق سلامتنا يعاود رفيفة، ونفرح بمسيار الوجيه المسافير في وسط ديوان جنوب الطريفة.